السلام، مساء الخير، بالصحة الفطور. كي دايرين؟ اموركم بخير؟ شاركت معكم هذا الروتين ديال اليوم. من فقت اول حاجة درتها هي مشيت توضيت وصليت لي تقبل، قريت شوية ديال القران. ايوا كما كتشوفوا دوزت على هاد البيت ديالي جمعتو. كان بنتي فاقت بكري وبقات كتلعب حدايا ورونت ليا البيت، وها التروينه فعلا تركه، تجبد من الماريو تلوح، كلات الليمون ولاحت القشور في البيت عمرتو كامل. والمهم راه انايا مع دابا رمضان تخربق ليا النعاس، وليت كنسهر شوية المهم ما كنعسوش بكري وكنبقاو سهرانين حتى كنتسحروا نصلوا الفجر الله يتقبل، وهي كتنعس بكري كتفيق بكري، ومني كتنوض كترول ليا البيت. مشات الماريو وجبدات الحوايج لاحتهم، كلات ليمون. واش ديروا، نصبروا معاهم تيكبروا صافي. المهم اخوت، انا كما كيبان لكم هنا في البيت ديالي، راه المهم وريتكم البيت ديالي في اخر الفيديو. هذا هو البيت تاعي فاش كنضل وكنبات. كنعيش مع الوالدة وعاطيني واحد البيت، هو هذا راني جالسة فيه. بنتي ها هي كتلعب حدايا، وانايا جمعت الحوايج طويتهم اللي جبدت هي ورطيتهم للماريو. هذا ما كان، وكانت الباندا طايحة ليا تما مورا الناموسيه، لقيتها جمعت شعري. ايوا المهم ساليت كلشي، جمعت البيت وساليت، و نفكر دابا نشوف واش نمشي عند والده الكوزينة ولا اش ندير. المهم لا مشيت الكوزينة راه غادي نشارك معكم كذلك تاني شي فيديو نحطو تاني ان شاء الله. هذا راني زدت عليه شوية، درتو مع تقريبا 5. المهم صورته مع كيف فقت صليت الله يتقبل وصورت الفيديو، ومن بعد مونطيتو حتى 5. ايوا اللي بقى معانا حتى لدابا دير واحد الاشتراك في القناة الله يسهل عليك، ولا حبيتي دير تفعل الجرس باش يبقاو يوصلوك الفيديوهات ديالنا في المستقبل. طبعا الا حبيتو فضلا. ايوا الخوت هادشي اللي كاين، بقاو معانا، مرحبا بكم، مرحبا ومرحبا. الحويجات وربي كبير. المهم فيديو اللي زعما النارين ديالي حيد لي واحد الدفا، راني كندير باش بغيت ندير نصايبها، ولاني نجار مسافر اللي كيصاوب لينا الدفا ديال الماريو. هادشي اللي كاين، يرجع ان شاء الله ونصايبها. ايوا ما تضحكوش ليا على البيت تاعي صغيور قبلوا عليا. ايوا هادشي اللي كاين. اول مناسبة ديال ما تنساوش خصكم تبقاو تقراو شوية القران خوت في هذا رمضان. هذه غير تذكيره فيها اجر، اذكر ان كي كيقولوا ليها انت مذكر لست عليهم بمسيطر. قران فيه الاجر خوت، واخا تقراو غير ايه، يعني غير ايه ماشي مشكل. ماشي شرط انكم خصكم تلو المصحف كامل ولا نص ديالو، راه غير ايه واحدة راه فيها خير كثير. في كل صلاة فتحوا المصحف، قراو ايه ديال القران، داكشي اللي قسم الله، وسدوا تاني المصحف وحطوه حداكم بلاصة الصلاة ديالكم. راه ما شاء الله هاد الشهر هو اللي فيه خير بزاف، وكيتضاعفوا فيه الحسنات والاعمال الصالحة. الحمد لله حنا مسلمين كنصوموا هاد الشهر هذا ديال الصوم، وكان ما فيها باس نصدقوا شوية ونقراو شوية القران باش يتجمعوا الحسنات كاملين. باش ما كنضعفوا الاعمال الصالحه، راه العبادة راه مزيان. انا ماشي ما نكذبش عليكم، انايا ما قريت لا في المدارس ولا في مدارس علم ولا في شي حاجه، ماشي شي وحده اللي غادي نقول لكم زعما راني كنقراني القران ولا كنجودو ولا حافظاه ولا، ولكن يعني الحمد لله يعني واخا نقرا فيه غير ايه في النهار ولا ماشي بحالي الا ما كنهزش كاع القران ولا ما كاينش عندي في البيت ديالي. يعني غير حبيت كما عجباني هاد الفكرة وبغيت الناس حتى هما تدخل ليهم راسهم، يعني مصحف تكون فيما صليتي تفتح المصحف ديالك وتقرا فيه غير حرف ولا كلمة ولا. انا الحمد لله يعني كنقرا جوج الورقات كل صلاة، كنفيق الصباح كنصلي كنقرا شوية ونحطو كيفما تاني كنت جالسة كنقرا شوية. المهم داكشي على حسب كل واحد وباش ما توفق، لا يكلف الله نفسا. وما يمكنش اللي غايقول لي راه ما عنديش الوقت للقران، والله ما يمكنش، ضروري خصك تخصص واحد 5 دقائق القراية ولا دقيقة ولا 2 دقائق، ماشي بحال والو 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 والو. هادشي اللي كاين، يعني ما كاينش شي حاجة في الدنيا كتمنع ذكر اسم الله ولا الكلام ديالو القران ديالو ولا شي حاجة. هذا غير حبيت غير التوعية وصافي، تذكيره ما تعرف خير على ايد من كيكون. ايوا الانسان كيحب الناس كما يحب نفسه، هادشي اللي كاين. يعني الحمد لله كنبغوا الناس الخير واحد القدر كبير، اي حاجة قدرنا نعاونوا بها راه كنعاونوا بها. و لا يؤمن الانسان حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه، هادشي اللي كاين. يعني كل حاجة لها ضرورة وكل حاجة لها احكام. و كاين الانسان اللي كيقول لك لا اش بيتهم كل واحد يدبر راسو، ولكن لا الصراحة لا، خصك تنصح الانسان، خصو ينصح الاخ ديالو في الله، خصو ضروري ينصحو ويوعيه ويذكرو وينهيه. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، هادشي اللي كاين. ايوا الحمد لله، الله يغفر لينا هذا شهر الغفران فيها باس، خصكم تجتهدوا فيه الخوت. يعني ما كاينش انا راني ما يمكنش ليا ولا كندير شي حاجة ما مزياناش، خاصني ما نصليش، خاصني ما نقراش القران، ضروري خصكم ديروا شوية هاك شوية هاك. يعني انسان كاع ما قادرش يحيد شي حاجة، مدمن على شي حاجة فيها معصية ما فيها باس يا اخ، ما تعرف الخير فيك كاين. انت غير صلي و5 الصلوات ديالك، اجتهد، حاول انك تكابر على نفسك، ما تعرف الله منين يفتح لك بيبان الخير. ايه والله يغفر لينا والله يهدينا، حنا ماشي ملائكة، حنا كنخطئوا كنديروا الذنوب، ولكن كنحاولوا يعني بحال الانسان اللي كيكون مثلا طايح مع شي هاوية ولا شي حفره، وكيحاول انه ينجد راسو، يجرب يديه ولا متمسك بشي حاجة بحال هكاك خصنا نديرو في الدنيا. الا ما حاولتيش تمسك بشي حاجة وحاولتي تجتهد وحاولتي انك تمد يدك الله، راه ما عمرك غادي دير شي حاجة لا في الدنيا ولا في الاخرة، كون على يقين. يعني الا ما الانسان ما اتقاش الله وصلى غير الصلاة ديالو ديك الاخر بعدا، راه ما عمره يقدر يدير شي حاجة. اقسم بالله الا كنقول لكم هادشي من قلبي وعلى التجربة، واخا تخدم واخا دير اللي درتي دير المشاريع وتستثمرهم، ما غنقولش لك انا راه ما غاديش تكون عندك فلوس الا ما صليتيش ولا ما درتيش، غادي تكون عندك فلوس، غدير لاباس ايه، ولكن راه ما عمر راحة البال غتلقاها، كون على يقين. لان راحة البال كاينه مع الله سبحانه وتعالى، كاينه مع الله سبحانه وتعالى. واخا ما يكون عندك والو، الا كسبتي راحة البال مع الله سبحانه وتعالى. انا كنهضر على الصلاة، ماشي بشرط انك تجتهد في الصدقات وفي القران وفي ايه، راه انت الا حبيتي يعني الاعمال درجات، الا حبيتي انك تزيد هاد الشيء ف كما قلت لكم الاعمال درجات. يعني بحال قلتي الطبقة الاولى من الجنة والثانية والثالثة والرابعه. الله سبحانه وتعالى سهل لينا كل شيء وتعاون معنا بزاف. فمني غير كيكون عندك غير حسنه كتضاعف لك ب10 الحسنات، فخير كتير كتير بزاف. يعني هادشي كيشجع الانسان وكيحمسو بان الله سبحانه وتعالى ما بغاش لينا ان تهلكه، بغى يتعاون معنا بزاف. فاللي ما بغاش وبغى يتبع الهوى وبغى يتبع نفسه وشيطان وهادي، ما اللي بغى الخير نفسه راه ساهل بزاف. ايوا المهم اخوت، فيها حجه وزياره، ما بغيتش ان الفيديو يكون خاوي. وريتكم البيت ديالي، ها هو كيف ما قلت لكم في الاول، هذا هو البيت ديالي. ايوا قبلوا علينا وصافي على قد الحال. ايوا هذه النهاية ديال الفيديو، bye bye عليكم في فيديو الجاي ان شاء الله.